اقول والله مرحبا بك وحيا بك من مشاكل امل. احط لك هاشتاج اكبر هاشتاج. وهذا ابو علي حبيبنا الغالي. يا طلع على اليمين ناموس ابو سلطان. تستاهلون الله يسلمك، الف مبروك تستاهلون. ابو راشد اليوم شرفنا منور حال. والله يطول عمره مسوي نفسه عاقل، هو اللي اباد النعمه هذه كل ابوها وبيقلب على الحلا. الحين بيقلب على الحلا يا الربع. احنا وشلون نرقد وعندنا واحد اللي يشخر. والله البلشة صاحي ذا ولا نايم؟ ها صلاح يا ويلا احنا كيف نرقد. مدخل دباب بفراشه. جاء سهيل عشان يتفاهم معه، يا ياخذونه خيمة ثانية يا نطلع حنا. ابو منصور لعبت فينا يا رجل، اعوذ بالله طلعت الشمس ما رقدنا. صلاح نمت ولا ما نمت؟ صدق انه تنبهت اوج واحده سلعت انا ضربت الرواق اسكت شوي ولا هذه الخيمة ما شاء الله تبارك الله، والله شكلها كم 10 ب15. وبعدين من أهم الخدمات في المخيم صراحة. يا جماعة من الأيام اللي صراحة شبعت فيها نوم بالبر. وشوفوا أجواءنا قمة الفطور الحين والشغل والجو غيم والمكان نظيف والربع شرمني أسمع. صلاح يا صلاح صبحت بالخير، أجبت الفول والأمور يا حبيبي. ما شاء الله. صلوح وين ابو بطي والشباب؟ السلام عليكم. تبقى يا هلا. يا حبيبي هالوجه والله لك حبيبي صلاح. يسلم ما تقول صار من اسود الوجه تقصير. اخبارنا لعبت فينا. هذا راعي الشقير ابو منصور. يكراس عيني بطارق. من الامور اللي ينصدم فيها الواحد اذا صح من النوم يلقى ماجد قدامه. لا والله كفو. منصور ايش تقول؟ رايكم على المنع عشان نستعد شوي. كل هالشخير ولا استعديت؟ انا مريض حالي اول ولا ان كان والله خير ترى النعمه حشرات والفيران وكل نيك. سجلين مخنا هالجيل الاخر خير. توخر تاج ما في لا تشغلنا. ابو صلاح شوف انزل شوف يوم راح ابن غدي يرجعون قبل ابو راشد وانت بس تنظرونه. شوف وين راكب ذا يا صلاح. اسحب يا سهيل. وش الجمهور يا بطاري؟ هذا الجمهور ولا بلاش؟ يا ولد هذول ما يستحون. انزل والله انت انزل والله. شوف ذا وين راكب. انزل يا ولد. يعني ايتها القلعة هذه الطيور هذه خيمتهم. الوايد مع السلامة. المهابي جينا ابو انتاق. يا ولد والله يا صاير عند العالم هوس على هالمتابعين. اشغلوني الجريجير والحرند الله يصلحهم. حط تاج ما في تاج. على ابليس بسم الله الرحمن الرحيم. يا ولد تاج والله يا ولد تاج. حط له تاج ولا حول لا قوة الا بالله. هذا وش اسوي؟ ادور تاج. يا هلا والله. من اللكسس الجديد. الرياض
الله يشغل بليش. والله تجول تاقد ولا ما في. لازم تاج. لازم. واذا ما اعطيتكم اصبر وش تسوي؟ دور. كم؟ وصلنا الرياض يا اخوي. والله لو لا توصل بش اسمه خنشليله وقف عطنا تاج. خنشليله بالرياض. الله يذكركم بالخير، قسما بالله انهم متعه في الرحله، الله يعطيهم العافيه، وان شاء الله باذن الله بحط لهم تاجات، بس عاد نبي المتابعه الصح، بقول لكم هذول اللي هبلوا بيه. انا طالع الساق، وهذه مزرعه الوالد بالفويلد. شوفوا ما شاء الله النخل، الترتيب الزين. فرصه ما دام اني رايح اوريكم اياها. شوفون هالجو الزين الربع. شوفوا عاد هذا ابو زياد وهذا الربع عند ابو نايف الله يسلمه. شوف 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 ما شاء الله ما شاء الله، اجواء جدا جميله. هذه المجالس ما شاء الله المطله الشباب. يا هلا يا هلا يا هلا يا هلا والله وسهلا. والله يا المنظر كذا. ما عندي مشكله. قلت يا رجال ما هي ضاربه قال عندنا ما يجينا ضرب. المهم دخلنا وناسه كذا ولا هو جالس داخل الليل ويجي يرجع السناره. صايد ما فيها شيء. هو اللي عياك الحب. يا ابو محمد قايل لك انا قبل شوي دور انا ارسل لك قال والله ما يمديني بس. ناقي مصطبح قال والله انت اشربه وانا والله انه قاطه من عباتها هالمره صبت الطاسه. يوم اني شفت طر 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 يعني طرباع. يوم اني شفت طر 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 قالت بس اشرب فريق قبل اللي يجي ورا طرته. 30 كيلو هذا مطوع. وزياد يسابق جعدان قطر. جعدان قطر اطول من الجعدان. ما يدرون وش هو. ابو جعفر ما قال سم الله يحييك، مصبر يا ابن حلال. الله عنك انت. بسم الله من اول. الله يكثر خيرك يا ابو نايف على جمعة هالاحباب. يا هلا. شوف شوف. بيض الله وجهك. الزاهن كحصان. نقزة حصان ها؟